نحن هنا الآن عند الباص السياحي، وهذا الكشك تبع التذاكر، ويبدأ عمله من الساعة 6:45 إلى 9:15 مساء، ورحلة كل نصف ساعة. هذه أسعار التذاكر هنا: أكبر من 12 80، طفل من 5 إلى 12 سنة 40، عائلة 2 بالغ 2 طفل ب200 ريال. طبعا جولة سياحية في هذا الباص السياحي كما يسمى، يمر على كل المناطق السياحية والتاريخية والنبوية في المدينة منورة المعالم. كذلك فيه سماعات لكل لغة: اللغة العربية وهذه اللغات الأخرى الموجودة، باكستاني، فارسي، إنجليزي وغيره. مدته يوم كامل، التذكرة تستخدم ليوم كامل ويقف في كل محطة. والآن نحن سنجربه بدعوى كريمة من ذوي الاختصاص.